وهذه la sauce تاع البيتزا اللي نحضر فيها، يعني درت فيها الطوماطيس، درت فيها الملح، والعجينه تاع البيتزا حتى هي حضرتها وخليتها ترتاح. دروك هي راهي تتخمر. دروك البطاطا mais راهي ça y est راهي طابت لي في ال four. البطاطا درت معاها اللفت، درت معاها اللفت حتى هي متكته اللفت، ودرتو معاها ودرتو فانيك حتى هو طاب. راني كنشوفو راه طري. دروك المرقه تاعنا راهي خاطره، يعني درت حكمت مغرفه تاع فرينه، حكمت مغرفه تاع فرينه، ومن بعدها درت معاها توابل تاع الشاورما، ومن بعدها درت معاها مكعب تاع jambon، ودرتها دروك في هذه المرقه طلقتها. ودروك المرقه شوية راهي خاطرت لي بالحمص، يعني هذا الطاجين تاع البطاطا بالحمص ومتكته. ودوك نضيفها هنا. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دروك درت البصل مقلع مع الزيت، ودرت البطاطا درتها كويرات، ودرتها تغلى، درت معاها درت زيت الزروديه خليتها تتقلى. انا درت تقلى. دوك نحكم زوج حبات طماطيس او ثلاثة ونديرهم يتقلاو هنا مع هاد الزروديه ومع هاد البصل، نخليهم حتى يتقلاو مليح، وتكون البطاطا تاعنا ça y est راهي غلات. دوك نصفيها la sauce، نخليها حتى تتقلى مليح باش نضيف لها الماء، ونجيب الحمص دوك نرميه، ونجيب الماء يكون سخون. انا دروك راني درت الحمص، يعني الحمص هذا مغلي وضفت عليه الماء، ونخلي هذيك الزروديه والحمص يزيدوا يكملوا الطياب، ونحكم ديك البطاطا نمتكها ونديرها في ال four. شوفي الصباع تاعي راه خارج في ال four، دوك نقص له ونخليه. دروك اني متكت هاد البطاطا، دوك نديرها في ال four، ندير عليها الزيت ودرت عليها التوابل تاع الشاورما، ومن بعدها دوك ندير فيها الزيت ونديرها في ال four. دوك نجيب زوج مكعبات تاع jambon بنكهه الدجاج ونضيفهم هنا. دوك نقص له ونخليها. نفتح العجينة تاع البيتزا اللي خدمتها، يعني درت فرينه، درت ديري فرينه وديري الزيت، تبسيها مليح، تبغي ديري فيها خميره تاع الكاطو، تبغي ما ديريش فيها خميره تاع الكاطو، ودرت فيها الخميره تاع الخبز، ودرت معاها مغرفه تاع السكر. ما درتش فيها انا علبة تاع اليايوت، وما درت فيها حتى هي الحليب تاعي بالزيت هكذا. ودروك تقبتها هكذاك بيديا، تبغي ديريها في فرشيطه ولا تبغي ديريها حتى هي بيديك. صاي، ودرت فوقها الحار ودرت فوقها الفلفل، ودروك نتفحها بسم الله. والطاجين تاع البطاطا بالحمص راح جاهز. وهذه هي البيتزا اللي حطيتها بالحار.